شو خطر على بالك اني بحب الورد؟ لك مرة تستحي على حاله، لك مرتك ميتة من الجوع هي وابنك، لك حليب ما عندكم بالبيت. وقف شوي. كل يوم صوت مرتك. كل يوم مع وحدة؟ كل يوم، كل يوم مع وحدة. نعم. ايوه. حتى بيهدي الوردة وردة. هي انك لابس زهر مثلي؟ ايه لك ناصر. بتجنن. انت اللي بتجنن. شو خطر على بالك اني بحب الورد؟ لك مرة تستحي على حاله. مرة تزوق حلقك عبودة، لك شو بو؟ تعال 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 شوي، تعال شوي، تعال شو من في؟ السيارة. شو بو؟ كل يوم مع وحدة؟ مين انت؟ لك كل يوم مع وحدة؟ مين انت ومين عبود؟ لك شو مين انا؟ بالله؟ جارك. وقف وقف وقف، بعد اذنك. لك انا كل يوم مع وحدة؟ كل يوم، كل يوم مع وحدة. صار له ساعة انت حبي الاولي وما بعرف شو. مين انت ومين عبد الله؟ مين انت؟ ولا تستحي على حالك. بس اسمع، انت مين؟ عملت لي البحر طحينة. اسمع اسمع، بس سؤال، هو جايب لك اياها؟ ايه. لك مرتك ميتة من الجوع هي وابنك، لك حليب ما عندكم بالبيت. وقف شوي. كل يوم صوت مرتك. صوت مرتك بالشارع بالحارة. طلع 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 عندي اذا بتريد، هلا صار دوري. طلع هون، اعمل لي كل يوم معه وحدة، كل يوم معك وحدة. عم تجيب لي ورد، عم تجيب لي ورد. لك زوق على حالك، لك زوق. وموقف حالك مثلي كمان، عامل لي اياها سبايكي. هدا حبيبي، لا تشككني بحالي. روح جيب اكل لاولادك. مين عبد الله؟ انا ماني متزوج. طلع عندي، تعال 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 هون، تعال انا ماني متزوج، قومي وانا وياك. روح روح طعمي، روح طعمي اولادك. انا ماني متزوج. خلص روح. روح من وشي، روح روح من وشي، روح. بعد شو عليك؟ تعال انت. ما بدي، كلكم كذابين، كلكم كذابين. انت شو بدك؟ شو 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 بده؟ ليش عم تكذب؟ ليش؟ مين عبودة؟ عيب عليك، خلص تعال، عيب، روح عند مرتك، عيب عليك، عيب، عيب عليك، ابنك ميت من الجوع. مبسوط هيك؟ انا ولا مبسوط هيك؟ يلا يلا يلا، خلص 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 خلص، ولا حد. شو بدك فيها؟ كلكم كذابين. خلص حل عني، ليش لاحقني؟ ليش لاحقني؟ خلص شو بدك شو بدك مني؟ لك شو مخربك ما خرب، بدك طبقة للمين؟ لا خلاص امشي بطريقة. لك تعال، لك تعال، تعال هدي هدي دقيقة، هدي. اليوم شو في هون؟ عندي وحدة هون بين اللوكات، شفتها؟ هون انا يزان وتوتين ونص وهيك بيروت. ثاني مرة بتجيب لي وردة بيضة بيضة. خلينا نعمل معك ضرب صغير. عندك مشكلة بالعرض؟ لا ما في مشكلة. فينا نعمل بايدر الكاميرا بس؟ كاميرا هون.